السلام عليكم، كي داير الاخوان؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، هانين، صحة لاباس. اليوم بغيت ندير لكم واحد الفيديو بالنسبة للناس اللي تيبغيو يتيليشارجيو الفلاشات الاخرين. المهم على حسب الريسبتورات، كاين اللي عنده سامسات، كاين اللي عنده فيزيون، كاين اللي عنده دي جي كلاس، كل واحد شنو عنده. كاين واحد الموقع، كاين اللي تيعرفو كاين اللي ما تعرفوش، وهو موريسات.net. هو في شحال من جهاز، شحال من نوع ديال الاجهزة، وكل جهاز عندنا الفلاش ديالو، كل جهاز عندنا الريفيرونسات ديالو، les références ديال كل جهاز، وكل référence عندها الفلاش ديالها. واليوم غادي نشرح لكم كيفاش انكم تدخلوا هذا الموقع، يعني موقع سهل تدخلوا كيفاش كتيليشارجيو les ال flash وكيفاش كتلوحوه في ال clé ان شاء الله، وكديروا في récepteur ديالكم وكتفلاشيو به على حسب كل واحد الجهاز اللي عنده. اولا قبل ما نشرح لكم، كنتمنى انكم تشتركوا على القناة ديالي على اليوتيوب، قناة العلوي للمعرفة، ان شاء الله باش يوصلكم اي جديد، وتبارطاجيو les vidéos الا بغيتو مع الناس اللي كتعرفوا، واللي بغى يدير j'aime يديرها، يعني نتوما على حسب المحتوى ديال الموضوع. ان شاء الله نشرح لكم الموضوع ونبداو ان شاء الله. اولا كما كتشوفوا ديال الواجهة ديال الموقع، او كما كتشوفوا هنا موريسات.net. كما كتشوفوا هنا les marques ديال الريسبتورات ديال الاجهزة، دي جي كلاس، دي جي كلاس، ايكونيك، عندنا سليم بوكس، سامسات، فيزيون، اوروفيو، ال série، كل ما النوع وال référence ديالو وال série ديالو. بالنسبة للسامسات تنوريكم كيفاش كتيليشارجيو الفلاش. بالنسبة ناخذ مثلا هاد HD 50 plus سامسات، تندخلو هاد الموقع، تنمشيو هنا، تنكليكيو غير تنحطو la souris هنا، كيهبط كيعطيك ريفيرونسات ال série. كنمشيو هنا كنكليكيو على HD 50 plus، كنكليكيو عليها كما كتشوفو تيعطيكم la page او la page الصفحة ديال داك الجهاز اللي كليكيتيو عليه، اللي بغيتو تعرفوا اش فيه والفلاش ديالو. هو هذا سامسات HD 50 plus كما كتشوفوا. الناس اللي عندهم هذا ال récepteur تيشوفوا الواجهة ديالو تيعرفوا انه هذا هو ال récepteur اللي عندهم. كنمشيو هنا latest firmware، كنكليكيو على لتحت، كنكليكيو عليه، هذا هو الفلاش. ملي تنكليكيو عليه تيعطيك واحد la page اخرى، la page اخرى هي في ال téléchargement ديال الفلاش. ملي كنتيليشارجيو هنا la page كتيليشارجا كتافيشا، كنمشيو لهنا عندنايا كما كتشوفوا هذه الثانية، ها هو WinZip باش كي اللي compressé، تنكليكيو عليها كما كتشوفوا هنا هي غادا تيليشارجا fichier وال dossier. غنخليو حتى كيتيليشارجا، ملي تيكمل غادي نفتحو ان شاء الله ال dossier وغادي نهزو ال fichier ديال الفلاش ديالنا ديال سامسات HD 50 plus. كتيليشارجا ال dossier، نكومبريسيوه ب WinZip، يعني كتديكومبريسيوه باش كيعطيكم ال fichier اللي بغيت. كنكليكيو على deux fois، كنتظروا واحد شوية اما كتيليشارجي لنا ال dossier هو هذا. كنكليكو هنا fermer هنا كما كتشوفوا هو هذا ال dossier، هو هذا اللي كليكيت عليه اللي كتشوفوه بالزرق هو هذا. عندنا واحد الحل، اما بغيتي تجروه للبيرو وتلوحوه وتعاود تلوحوه في ال clé، ولا بغيتو تكليكيو هنا à droite. اولا كنديرو ال clé في ال récepteur في الجهاز ديالنا، في الجهاز في كمبيوتر. كنستناو حتى كتقرا ال clé في الجهاز كمبيوتر، ومن بعد تنكليكيو ب la droite اولا بغيتو ديروا حاجة غادي تجروا الفلاش هكا عادي، تكليكيو عليه عادي وتجروه للبيرو هنا وتطلقوه. غادي تلاح عندكم هنا او غادي يمشي عندكم هنا للبيرو في الجهاز ديالكم في الكمبيوتر. او دابا غادي تلاح téléchargea، هو هذا كما كتشوفوا، هو هذا اي 2017 شهر 3 16. دابا هنا كتقرا ال clé، يلاه غادي تقرا الكمبيوتر. ملي غيقراها غنخليو تتقرا باش تعطينا انا نقدروا نلوحو فيها ال fichier او الفلاش ديالنا. من بعد ما تقرات هي هذه كما كتشوفوا تحلات، غنهبطوها غنمشيو للفلاش هو هذا اللي عندنا في البيرو، غنكليكيو عليه ب la droite ب la souris، غنمشيو هنا envoyer vers، غنكليكيو عليها باش يعطينا فين غادي نرسلو الفلاش. كما كتشوفوا غنهبطو لتحت، هذه هي ال clé ديالنا كاينه لتحت، ال clé اللي درنا في الجهاز ديالنا في الكمبيوتر، غنكليكيو عليها وهنا غيتحول الفلاش غيمشي لكم ال clé. دابا من بعد ما حملناه هزيناه في clé، غادي نحيدو ال clé من الكمبيوتر وغنديروها في الجهاز ديالنا في بلاصة clé USB اللي كاين في الجهاز ديالنا ال récepteur، وغادي ندخلو لبلاصه ديال ال mise à jour، وغنمشيو بلاصة ديال الفلاش غنكليكيو عليها، غنديرو clé غنكليكيو عليها، تخرج لينا ال clé، ويخرج لينا ندخلو لها تخرج لينا الفلاش اللي كاين فيها. ملي غدير الفلاش غتهبط لتحت غدير démarrer، ملي غديماري تخليوه راسو، غدير فلاشي راسو، يدير لكم فلاش الاخراني، غير démarrer ال récepteur ديالكم وغادي يخدم لكم ان شاء الله بالفلاش الجديد. وبهكا غتكونوا فلاشيتو ال récepteur ديالكم اخر فلاش على حسب كل جهاز وكل référence ديال الجهاز. هكا يعني شي حاجة بسيطة ماشي شي حاجة صعيبة. كنتمنوا انكم تكونوا استفدتوا وعرفتوا كيفاش تفلاشوا ال récepteur ديالكم بالنسبة لجهاز سامسات. ان شاء الله مرة اخرى نديروا فيديوهات على كل نوع ان شاء الله. كنتمنوا انكم تشتركوا على القناة ديالي على اليوتيوب، قناة العلم والمعرفة، باش يوصلكم اي جديد، وشكرا.